السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ما يخصكم حتى خير. فيديو جديد اليوم، خيرت لكم les fricassés اللي يجي بزاف بزاف بنين بعجينه عبالكم خرافية، تجي بزاف بزاف خفيفة وهشيشه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ما تنساونيش باللايك والاشتراك في القناة هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. هنايا حكمت كاس ونص تاع ماء يكون دافي، ضفت ملعقة كبيرة تاع السكر وملعقه كبيرة تاع خميره الخبز. نخلط كلش حتى نشوف بلي السكر والخميره ذابوا، ومن بعد نخليهم مده 10 دقائق هكذا باش تتفاعل. نبدا نخلط كلش. هنايا حطيت زوج ملاعق كبار تاع الزيت وصفار تاع البيض، bien sûr البيض يكون بحرارة درجه الغرفة. نضيف ملعقة صغيرة تاع الملح، نخلط كلش على ضربة ونبدا نضيف في الفرينة بشوية بشوية حتى تولي العجينة متماسكة bien sûr وتلصق في اليدين. بالكو بالكو ديروها كما يقولوا صلبه ولا سما ديروا لها بزاف الفرينة، وكاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة ما تشربش، donc عينكم ميزانكم. خلطوا بالعقل بالعقل، تدريجيا تحطوا الفرينة تدريجيا حتى تولي العجينة تاعك خفيفة. voilà، نحيها من ال bol تاعي. شوف كيش راهي تلصق في اليدين، تتلاصق في اليدين. نديت لها شوية الفرينة باش هكا تحكم شوية روحها، وعجنتها مدة 5 دقائق وانتي تعجنيها. العجينة بزاف بزاف خفيفة. نحطها في ال bol تاعي وندير لها شوية زيت من الفوق ونخليها تتخمر حتى تضاعف الحجم تاعها. شوفوا يعني بسم الله ما شاء الله شحال راهي العجينة خفيفة، عجينه بزاف هايلة، عجينه سحريه، تقدروا تستعملوها المعجنات، المملحات الاخرين. voilà، شوفوا العجينة كيفاش راهي طرية، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله يعني la vidéo تاع اليوم تعجبكم. هنايا بديت ندير كريات برك، انايا درتهم بزاف بزاف كبار، انا كان راح عليا الحال، donc قلت كل واحد ندير وحده كبيرة ونعمرها ويجوز العشاء وخلاص. donc نتوما ديروهم صغار كيما هذوما les boulettes، ديروهم زوج ماشي غير وحده. voilà، نسيي نسقمهم كامل، ندير des boulettes. voilà، يعني العجينة بزاف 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 خفيفة وتكون فارغة من الداخل. voilà، كيما قلت لكم ديروا نتوما des boulettes صغار كيما هذه، قسموها على زوج. نسيي كيفاش ندير كروية الشكل، ماشي كروية، بيضاويه الشكل. voilà، ما ديروهاش بزاف رقيقه وما ديروهاش بزاف خشينه. normalement la vidéo راهو باين. شوفوا كيفاش راهو، شتي كيفاش درتها كبيرة انايا. ما ديروهاش كبيرة، ما صح le goût جا بزاف بنين، بصح شكلا جا شوية ماشي حاجة زعما. نحطها في السنيوه، سنيوه حطيت لها les torchons، ونخليها تخمر وتضاعف الحجم تاعها هكا مده 5 دقائق، 7 دقائق. voilà، نفس الشيء ندير la boule الاخرى. شوفي درتها بيضاويه الشكل، نتوما تقدروا ديروا دائرة كما قلت لكم. ونزيد نعاون نقول لكم ما ديروهاش كبيرة هكذا. انا من الاخر ليكيديت برك العشاء، ما نكذبش عليكم. bien sûr نغطيهم بال torchon ونخليهم يخماروا. هنايا وجدت الزيت تاعي، حطيتها تسخن. بعد ما تسخن مليح نقص عليها ونحط، وشوفوا كيفاش حتولي كيفاش حتنفخ. يعني جات بزاف بزاف هايل العجينة، بزاف خفيفة، وكما قلت لكم جا فارغ من الداخل. voilà، خلو تولو هكا، ديروا الزيت من الفوق باش هكا تتنفخ، ونحطها de côté، نحيها. شوفوا كيفاش هذه، puisque ارتاحت بزاف، في دقيقة تنفخت. وصفة بزاف سهلة، اي واحد يقدر يديرها. voilà، نحيها ونحطيها في ال papier. absorbant باش هكذا ما تشربش الزيت. même هاد العجينة ما تشربش بزاف الزيت. voilà، الى لحقتوا لهنايا ما تنساونيش بال like والاشتراك في القناة باش هكذا يلحقكم كل ما هو جديد في القناة، باش هكذا تشجعوني وباش نحطوا ونكبروا ان شاء الله القناة، ان شاء الله العقوبة 100K وعلاش لا لا. voilà، طيبتها كامل من الجوانب ونخليها تقطر. دوكا نروحوا ان شاء الله للحشو. voilà، نزيدوا واحدة الثالثة باش هكا نبينكم بلي شوفوا بسم الله ما شاء الله. لازم خلوها شوية تخمر، خلوها شتو الاولانية ما تنفختش parce que هي الاولانية ما خليتهاش بزاف تريح، وهذا الزوج الاخرانيين ريحوا bien. شوفوا كيفاش ولاو، يعني بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم، برك نتوما ديروها اعتمدوا على الوصفة تاع العجينة، والشكل ديروها كيما تحبوا، سواء صغار سواء كبار، سواء كيما تحبوا، دائرة ولا شكل بيضاوي، هذا يرجع ليكم. voilà، شوفوا كيفاش خرجوا، يعني بسم الله ما شاء الله. نسي كامل نحمرها كامل الجوانب ونحيها ونخليها تقطر bien sûr. ونروحوا دوكا للحشو bien sûr. الحشو اختيار، ديري كيما تحبي، سوا viande hachée سوا poulet، ولا تقدري ديري ال thon مع البيض تيجي بزاف هايل. شوفوا كيفاش راهي خرجت بزاف هايلة. بركي طيبوها غطوها ب un torchon باش تولي هكذا طرية. شوفوا شحال راهي vide، يعني بسم الله ما شاء الله. هنايا كما قلت لكم الحشو اختياري، انا كاين اللي درت لهم les frites ومع la salade ومع ال poulet، وكاين اللي درت لهم البيض. وهنايا طيبت البطاطا كيما هذه، طيبت البطاطا في الماء ودرت لها ال thon شوية فلفل كحل وشوية ملح، ودرت لها شوية la vinaigrette هكذا، وزدت الزيتون من الفوق. شوفوا كيفاش درت donc ال fromage، ودرت هذه البطاطا مع ال thon، وندير la salade، وندير البيض من الفوق. عبالكم جا اروع ساندويتشات ولا فريكاسي كيما تحبوا، عيطوهم. voilà، جات بزاف بزاف بنينه. دوك نروحوا للوصفه الثانية ولا الحشو الثاني اللي درت فيه بطاطا مع ال poulet ومع la salade bien sûr. voilà، ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتعتمدوا على هذه الوصفة، surtout دوكا مع السخانه هذه وحاجه خفيفة ظريفة، وتعرفوا الدراري يحبوا دائما حاجة هكا كيما les sandwichs، كيما يقولوا التاكوس، بيتزا، هذا واش يحبوا الدراري دوكا. voilà، هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله تعتمدوا عليها. وإلا لحقتي لهنايا ديري لي like والاشتراك في القناة باش هكذا تلحقكم كل ما هو جديد في القناة. voilà، هاهم ليك les sandwichs تاوعي حطيتهم في.